اليوم ان شاء الله لو ديرني جور اليوم نستقلوا اليوم تباتوا كاع قاعدين ان شاء الله ان شاء الله هذه هي اليوم الديرني جور باسكو عيننا الانتخابات يفترض ان الانتخابات هي عرس يعني موش مأتم يعني ما نقدروش نديروا انتخابات في ظروف مثل هذه من التشنج الى غير ذلك اعتقد يعني فيه شروط اللي لازم تتوفر Le 10 décembre, on laisse le vote qui m'a gagné le Kabaili. Ah, ça va pas, non, il faut être dingue pour voter avec les mêmes gens. Mais c'est les mêmes. C'est eux qui organisent les élections. نحتفلوا بعيد الوطني تاعنا اول نوفمبر وخرجنا للحراك نحيو العصابه هذه اللي نهبت وما خلاتناش نافونسيو لقدام عشنا 20 سنه في الظلم ماذا بينا نتقدموا شويه